بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. اللهم أجرني من النار. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله على حبيبه محمد وآله وبارك وسلم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم.